عشاق كمال الأجسام والفتنس أينما كنتم، السلام عليكم. من أكثر الأشياء التي تجعل المتدربين يستسلمون في طريقهم نحو التخسيس هو عدم رؤية النتائج رغم القيام بالأمور الصحيحة، ولا ألومهم على الاستسلام لأن الأمر جد محبط عندما تجتهد بدون فائدة. لكن دعني أواجهك بالحقيقة، أنت لست منحوسا جينيا، وليست لديك مشكلة في حرق الدهون، ولست متقدما في العمر على أن تخسر الدهون. أنت فقط تقوم بأخطاء خفية تمنعك من التقدم، سنتعرف عليها في هذا الفيديو، فتابع معنا. أولا، عدم حساب السعرات الحرارية. من أجل أن يتم حرق الدهون يجب أن تستهلك سعرات حرارية أقل مما يحتاج جسمك، أو بعبارة أخرى أن تحرق سعرات حرارية أكثر مما تستهلك. لا تقلق إن كنت لا تعرف كيف تحسب سعراتك الحرارية، فقد قمنا من قبل بعمل فيديو كامل حول طريقة حساب السعرات الحرارية، سيظهر لكم الآن. قد تشعر أحيانا كما لو أنك لا تتناول الكثير من السعرات الحرارية، وقد يكون هذا صحيحا، لكن تشير دراستين نشرتا سنة 2014 وسنة 2016 أن الناس غالبا ما يميلون إلى تقدير عدد السعرات الحرارية في الوجبة بشكل خاطئ. طلبت إحدى الدراسات من البالغين ممارسة الرياضة على جهاز المشي وتقدير عدد السعرات الحرارية التي يحرقونها، ثم اقتراح وجبة بنفس عدد السعرات الحرارية. ووجد الباحثون أن المشاركين يا إما قللوا بشكل كبير أو أفرطوا في تقدير السعرات الحرارية في التمرين والطعام. قد تستهلك أطعمة صحية، ولكن يمكنها أيضا أن تكون غنية بالسعرات الحرارية مثل زيت الزيتون، المكسرات والأسماك. لذلك لابد من حساب السعرات الحرارية، وهو أمر بسيط جدا عندما تتعود عليه. من ناحية أخرى، يمكن أن يؤدي تقليل كمية السعرات الحرارية التي تتناولها كثيرا إلى نتائج عكسية. تشير الدراسات التي أجريت على الأنظمة الغذائية منخفضة السعرات الحرارية بشكل كبير إلى أنها قد تؤدي إلى فقدان العضلات وإبطاء عملية التمثيل الغذائي والأيض بشكل ملحوظ. ثانيا، التركيز فقط على الميزان. اتباع تغير وزنك هو أمر جيد فقط إن كنت تقوم به بالطريقة الصحيحة. أغلب الناس يقومون بوزن جسمهم بشكل عشوائي، مثلا إذا وزنت نفسك اليوم وأعدت ذلك بعد 10 أيام وقد ارتفع وزنك، فستشعر بالإحباط وأنك تضيع وقتك لا غير وتتوقف. في الحقيقة هذه الطريقة في الوزن مضللة جدا، بحيث أن الوزن يتأثر بعدة أشياء، بما في ذلك تقلبات السوائل وكمية الطعام المتبقية في معدتك. حسب دراسة نشرت سنة 2017 أكدت أن الوزن قد يتقلب من 1 إلى 2 كيلوغرام على مدار أيام قليلة، اعتمادا على عوامل مثل نوعية الطعام وكمية السوائل التي استهلكتها. أيضا يمكن أن تؤدي التغيرات الهرمونية لدى النساء إلى زيادة احتباس الماء، وهو ما ينعكس على الوزن الذي تراه في الميزان. إذا كان الرقم الموجود على المقياس لا يتحرك، فقد تفقد كتلة من الدهون، ولكنك تحتفظ بالمياه في جسمك. بالإضافة إلى ذلك، إذا كنت تمارس الرياضة فقد تكتسب العضلات وتفقد الدهون، ومع ذلك يظل الرقم على الميزان كما هو. بدل أن تقوم بوزن جسمك بشكل عشوائي، قم بروتين يومي لوزن الجسم كل صباح، بحيث تستيقظ تفرغ معدتك وتزن نفسك قبل الإفطار، ثم تدون الوزن. بعد ذلك تقوم بأخذ متوسط الوزن كل أسبوع وتقارنه ببقية الأسابيع، وهكذا ستستطيع تتبع تغير وزنك الحقيقي على مدار الأسابيع. قياس خصرك وذراعك بشريط قياس بالإضافة إلى التقاط صورة شهرية لنفسك يمكن أن يساعدك كثيرا لتتبع تغير جسمك بدقة. ثالثا، الإفراط أو التفريط في التمرين. أثناء فقدان الوزن ستفقد حتما بعضا من الكتلة العضلية وكذلك الدهون، وتلك الكمية تعتمد على عدة عوامل. إذا كنت لا تمارس الرياضة على الإطلاق أثناء فترة التخسيس، فمن المحتمل أن تفقد العضلات وتواجه انخفاضا في معدل الأيض. وعلى النقيض من ذلك، قد تساعد ممارسة الرياضة في تقليل كمية الكتلة العضلية الصافية التي تفقدها، وزيادة فقدان الدهون، ومنع عملية الأيض من التباطؤ. كلما زادت
الكتلة الخالية من الدهون لديك، كان من الأسهل إنقاص الوزن والاستمرار في ذلك لمدة طويلة حسب دراسة نشرت في مجلة العلوم الرياضية سنة 2017. ومع ذلك الإفراط في ممارسة الرياضة يمكن أن يسبب مشاكلا أيضا. تشير الدراسات إلى أن التمرين المفرط على المدى الطويل قد يؤدي إلى الإجهاد عند معظم الناس، بالإضافة إلى ذلك قد يؤثر سلبا على هرمونات الغدة الصماء والتي تساعد في تنظيم الوظائف في جميع أنحاء الجسم. محاولة إجبار جسمك على حرق المزيد من السعرات الحرارية من خلال ممارسة الرياضة بشكل مفرط ليست فعالة ولا صحية. ومع ذلك رفع الأثقال والقيام بتمارين الكارديو عدة مرات في الأسبوع يمكن أن تكون استراتيجية مستدامة لخسارة الوزن والحفاظ على معدل الأيض أثناء فقدان الوزن. رابعاً، إهمال تمارين المقاومة. يمكن أن يؤدي أداء تمارين المقاومة إلى تعزيز فقدان الوزن بشكل كبير. تشير الدراسات إلى أن رفع الأثقال هو أحد أكثر استراتيجيات التمرين فعالية لاكتساب العضلة وزيادة معدل الأيض أو الحرق، كما أنه يحسن القوة والوظيفة البدنية وقد يساعد في زيادة فقدان دهون البطن. ليس هذا فقط، رفع الأوزان يحرق الدهون حتى أثناء النوم، لأن عملية الاستشفاء العضلي التي تحدث خلال النوم تستمر لساعات بعد ممارسة حصة جيدة. وجدت مراجعة ل 32 دراسة شملت أكثر من 4700 شخص يعانون من السمنة أن أفضل استراتيجية لتقليل الدهون هي الجمع بين التمارين الهوائية ورفع الأثقال. خامساً، عدم تناول كفايتك من البروتينات. يعد الحصول على كمية كافية من البروتين أمرا مهما إذا كنت تحاول إنقاص الوزن. في الواقع لقد ثبت أن البروتين يساعد في إنقاص الوزن بعدة طرق، بدءا من تقليل الشهية وزيادة الشعور بالامتلاء، تقليل كمية الوزن المستعادة، الحفاظ على معدل الأيض أو زيادته، وحماية كتلة العضلات أثناء فقدان الوزن. وجدت دراسة أن الأنظمة الغذائية عالية البروتين والتي تحتوي على 1.2 و 1.6 جرام من البروتين لكل كيلوغرام من الجسم قد تفيد في التحكم في الشهية وتغيير شكل الجسم. للمساعدة في إنقاص الوزن، حاول التأكد من أن كل وجبة من وجباتك تحتوي على طعام غني بالبروتين. ضع في اعتبارك أن اختيارك للبروتين لا يقتصر على اللحوم والبيض فقط. تعتبر الفاصوليا والبقوليات والكينو وبذور الكتان أيضا خيارات رائعة وبأسعار معقولة. كانت هذه قائمتنا لأكثر 5 أخطاء تمنعك من التخسيس حتى ولو كنت تطبق الأمور بشكل صحيح. لكن إذا كنت مبتدئا ولا تعرف أساسيات خسارة الوزن فلا تقلق، لدينا لك فيديو يشرح الموضوع بشكل كامل سيظهر الآن. إلى هنا ينتهي موضوعنا، ونتمنى أن تكون قد استفدت معنا، ونطلب منك دعمنا عبر مشاركة المقطع مع أصدقائك، كما ندعوك للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس إن أردت التوصل بجديدنا فور نشره. فالسلام عليكم.